حبيبي إن شئت أن تحيا سليما من الأذى ودينك محفوظ وعرضك صين لسانك لا تذكر به عورة امرئ فكلك عورات وللناس ألسن وعينك حبيبي وعينك إن أبدت إليك مساويا فصنها وقل يا عيني للناس أعين وعاشر بمعروف وسامح حبيبي سامح من اعتدى وسامح من اعتدى وفارق ولكن التي هي احسن. عليك يا مولانا الست وصلت فوق معدل سهر يا ابو الصلاه على النبي روح يا ابني روح على قدر حبيبي يا رسول الله على قدر أصول لك المديحة ومدحك رسول الله ومدحك صار ربي على قدري أصوم لك المديحة ومدحك صاغه ربي صريحا ومن أنا يا إمام الرسل ومن أنا يا إمام الرسل حتى أوفي قدرك السامي شروحا ولكني أحبك من قلبي فأسعد بالوصال فتنجريحا داوي رسول الله داوي وداوي بالوصال فتنجريحا داوي بالوصال فتمعنا يروم القربى منك ليستريحا سأرد بعد سؤال ربي وأنت رأيته كشفا صريحا سيدي يا رسول الله نعم فموسى رد بعد سؤال ربي وأنت رأيته كشفا صريحا وفي اشرح ورب اشرح نعم وفي اشرح ورب اشرح بيان لقدرك سيدي أضحى مبيحا أنت الذي رسول الله أنت الذي من نورك البدر اتسى نعم والشمس مشرقة بنور بهاء
رسول الله أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت، بك قد سمت وتزينت لسراك. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. شمس أنت قمر أنت نور فوق نور، من رأى وجهك يسعد يا حبيبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. اللهم اجعله زواجا